كيف سرعة البديهة عندك؟ يعني وسط. للاسف ما عرفت. ممكن تعيدها؟ كيف سرعة البديهة عندك؟ تعرفيني عنك؟ كريستينا هلال. كريستينا، كيف سرعة البديهة عندك؟ ماشي الحال. انت بنت هيك ذكية بتلقطيها على الطاير؟ اي. يعني شاطرة بالمدرسة؟ وسط. ليك انتبهي على السؤال. إذا كان محمد على يمين سمير وجابر على يمين محمد، مين بيكون بالنص؟ جا، ممكن تعيدها؟ إذا كان إيه. محمد على يمين سمير ايه. وجابر على يمين محمد، مين بيكون بالنص؟ جابر. غلط. مين اول؟ مين اللي على يمين مين؟ محمد على يمين سمير محمد. وجابر على يمين محمد. محمد بالنص. حدا محذرك يا؟ لا. هو صح محمد. صح محمد. شرفتيها شلف ما؟ لا، عرفتها انه ها على يمين ها وهذا على يمين ها، ها بالنص. طيب رح اسالك سؤال ثاني. بتعرفي مين هن الاخين اللي ما بيجتمعوا غير بدقيقة واحدة؟ لا. ما بتعرفي؟ فكري شوي. اخين بيجتمعوا بدقيقة؟ دقيقة واحدة بس، ما بيمضى أكثر من دقيقة معا، يعني بس تجي بدها تقطع دقيقة بيفترقوا. ثواني، دقائق، ساعة. هن لها علاقة بالساعة، بس شو اسمها؟ شو اسمه اللي بالساعة؟ العقرب الساعة. عقرب الساعة. الساعة. وحشة. طيب بتعرفي انه هذا ما حدا عم يعرف يجاوب عليه؟ شو هو الشيء ملكك بس كل العالم تستخدم لك اياه؟ اوكي، انه شو هو؟ انت معنا جائزة مقدمة من يلا TV من برنامج Try Again. شكرا. بدك شيء؟ شكرا. يلا bye. تعرفنا عنك؟ محمد سبيناتي. كيف سرعة البديهة عندك؟ يعني الحمد لله. حدا هيك بيلقطع على الطاير؟ ايه ايه. عمو إذا كان محمد على يمين سمير وجابر على يمين محمد، مين بيكون بالنص؟ ما حدا في بالنص. لا بلا. محمد. إذا كان محمد على يمين سمير وجابر على يمين محمد، مين بالنص؟ إذا كان محمد على يمين سمير وجابر على يمين محمد، مين بالنص؟ سمير. طيب اختين بيضلوا مع بعض بس ما بيلتقوا أبدا. بتعرف مين هن؟ كمان لا. والله يا عم سهلين هن. للاسف ما بعرف. في شيء هو ملكك بس ما فيك تفوته على البيت، بتشتريه بس ما فيك تفوته على بيتك، بتعرف شو هو؟ ما يفوت على البيت لجوا؟ ما فيك تفوته على البيت. سيارة ما فيني فوتها على البيت. صح. أنا أعذارا سهلت لك إياها، كنت ما بدي أسألك. الله يخليك. طيب بدك الأجوبة ولا نسأل الأسئلة اللي والله يا سألتك؟ ريت. إيه. متذكر شو كانوا؟ ايه الأسئلة، إيه، سمير على يمين محمد اللي بالنص. محمد على يمين، محمد بالنص. شلون بقى؟ طيب الاختين اللي ما بيجتمعوا هن العيون والأذنين. العيون والأذنين، صح. صح؟ صح صح، الله يعطيك العافية عمو، يخلي لي إياك. بس برضه أنت ربحت معنا جائزة مقدمة من يلا TV من برنامج Try Again. كلك ذوق، الله شكرا عمو، شرفت. شكرا لكم عمو. عمو.